الليبرالية بالمناسبة هي مفاهيم لما تتعلق بالحياة الإنسانية في داخل أي دولة ربما يتفهمها الناس ويتقبلها، وهي في كثير منها جيدة، بمعنى المسألة الديمقراطية، حقوق الإنسان، التنوع وما إلى ذلك. لكن عندما تتحول الليبرالية إلى قوة وسلاح من أجل الهيمنة، هنا تصبح ممانعة عالمية. كيف فهمنا أن الليبرالية أصبحت أداة لنشوء إمبراطوريات أو نشوء قوى وأقطاب جديدة؟ في الحقيقة هذا بدا لنا واضحا في الصين. الصين عاشت قرنا يسمى بالأدبيات الصينية قرن الإهانة. هذا القرن امتد من أواسط القرن التاسع عشر، من عام 1800 و 1842 تقريبا، بحروب تسمى حروب الأفيون، شنها الأوروبيون ضد الصين لإجبار الصين على فتح تجارتها أمام مادة الأفيون التي كان الغرب يتاجر فيها في تلك المنطقة. وأخضعت الصين لما يسميه الصينيون قرن الإهانة، قرن التدخل الأوروبي الذي منع تشكل هوية سياسية استراتيجية صينية في تلك المرحلة، وصولا إلى عام 1949 عندما انتصر ماو تسي تونغ طبعا في حربه ضد القوى الصينية التقليدية، وأسس الصين الشعبية. الصين في هذه الفترة اعتنقت الشيوعية طبعا، وماو تسي تونغ كان لديه رؤية للصين أيضا نابعة من الوعي الجمعي الصيني وليست مستوردة في الحقيقة من الخارج، وهذا الذي أدى فيما بعد إلى خلاف بينه وما بين ستالين الذي كان يقود الاتحاد السوفيتي، لأن ماو تسي تونغ لم يسر بالضبط على نهج ستالين العالمي فيما يتعلق بالشيوعية في ذلك الوقت، وإنما أراد أن يجعلها أكثر صينية، كما فعل هوشيمينا في فيتنام الذي جعل من النسخة الشيوعية الفيتنامية مختلفة عن النسخة السوفيتية